هدي سنادي فرد لله تعالى نويت الشوم خدير أنا أمتي فردي ساري رمضان نادي سنادي فاذكر الله تعالى صووا صفوفكم فإن تسجية الصفوف من تمام إقامة الصلاة. ربي أعوذ بك من همجات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطيني محبتك. أصلي فرض العشاء 4 ركعات. الله أكبر. الحمد لله وجهته وجهه الذي فوت السماوات والأرض حنيفا من المشرق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. نسأل الله العفو والعافية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله أكبر. سلام عليكم النبي عليه الصلاة الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يا سيدي يا سيدي السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أسأل الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي
ولوالدي ولأشرف الحقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام منك السلام إليك يعود السلام، وحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. إلهي يا ربي أنت مولانا. سبحان الله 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 وبحمده حمدا دائما أبدا. الحمد لله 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 من كل حال ورمة. الله أكبر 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 كبيرا. الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. إن الله هو الغفور الرحيم. وحده الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين حمدا الناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم لا إله إلا الله أنت المنان بديع السماوات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حصل مقاصدنا ويسر أمورنا وقد جمع حاجاتنا وعرحة لقلوبنا. اللهم يا ميسر يسر ويا مدبر دبر ويا مسهل سهل سهل علينا كل عسير بجاه الباشر النذير إنك على كل شيء قدير. رب يسر ولا تعسر بتمم بالخير. ربنا قنعنا بما رزقتنا وبارك لنا فيما أعطيتنا واخلف علينا كل غائبة لنا منك بخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. وصلى الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'dah. Hadirin jamaah sholat tarawih yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, sebelum sholat tarawih dilaksanakan, perlu kami sampaikan beberapa pengumuman. Yang pertama yaitu perolehan infak. Perolehan infak 2 Maret 2026 sebesar Rp394.000, sehingga total perolehan infak hingga malam hari ini sebesar Rp5.911.000. Kami atas nama Takmir Masjid At-Taubah menyampaikan banyak terima kasih. Semoga infak ikhlas jamaah semua diterima dan dibalas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebaik-baik balasan. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka nasta'in. Pengumuman yang kedua, yang bertindak sebagai imam salat tarawih pada malam hari ini adalah Ustadz Agus Arifuddin, sedangkan yang bertindak sebagai Bilal adalah Saudara Rayhan. Namun sebelum pelaksanaan sholat tarawih dilaksanakan, marilah kita laksanakan sholat gerhana bulan berikut dengan khutbah yang insya Allah akan diimami oleh Ustadz Agus Arifuddin. Demikianlah pengumuman yang dapat kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Atas perhatiannya kami sampaikan terima kasih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-salatu jami'ah. Sekedar mengingatkan bahwa sholat gerhana rembulan maupun gerhana matahari, sholatnya sedikit berbeda. Disunahkan untuk setiap rokaatnya setelah baca Al-Fatihah, kemudian baca surat, kemudian ruku, kemudian iktidal, baca surat Fatihah lagi, kemudian baca surat lagi, kemudian ruku, iktidal, baru sujud. Setiap rokaat berarti 2 kali ruku, 2 kali baca Fatihah. Faham ji? Usalli sunnatan li khusufil qamari lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wad-dhariqi wa ma adraka mad-dhariqu. An-najmu ats-tsaqibu in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Innahu 'ala رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Gimana pun cekap nih ya. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahsana tadbiral kainat. فخلق الأرض والسماوات وأنزل الماء الفرات من المعصرات فأخرج به الحب والنبات وقدر الأرزاق والأقوات وحفظ بالمأكولات قوى الحيوانات وأعان على الطاعات والأعمال الصالحات بأكل الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله دائم العطيات. أشهد أن محمدا عبده ورسوله أكرم البريات. صلى الله وسلم على سيدنا محمد صاحب الكمالات وعلى آله وصحبه على ممر الدهور والأوقات. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله رب العالمين إن الله ولي المتقين. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا. رواه البخاري. صدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Hadirin hadirat rahimakumullah. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau sudah diangkat menjadi rasul dari kota Mekah, berapa kali terjadi gerhana bulan dan matahari. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke kota Madinah, terjadi gerhana matahari 4 kali. Tapi beliau tidak melaksanakan sholat gerhana saat itu, karena saat itu memang belum ada perintah sholat 5 waktu melalui Isra Mi'raj, yang berarti belum ada perintah sholat gerhana. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke kota Madinah, terjadi 8 kali gerhana, baik matahari maupun rembulan. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat ketika itu hanya melakukan 2 kali sholat gerhana. Yang 6 kali ketika itu tidak dilaksanakan karena terjadinya gerhana dekat dengan terbit dan terbenamnya matahari, sehingga tidak tampak bahwa ketika itu terjadi gerhana.
2 kali Rasulullah sholat gerhana, 1 kali sholat gerhana rembulan ketika tahun 4 Hijriah. Artinya 4 tahun setelah Rasulullah hijrah dari kota Mekah, dari kota Madinah. Kemudian sholat gerhana yang kedua dan yang terakhir yang dilakukan oleh Rasulullah SAW yaitu gerhana matahari yang dilaksanakan pada tahun 10 Hijriah. Artinya itu tahun yang terakhir. Hadirin hadirat rahimakumullah, gerhana matahari ketika itu terjadi ketika Sayyid Ibrahim putra Rasulullah SAW wafat ketika pada malam Senin 29 Syawal 10 Hijriah. Dan keesokan harinya tanggal 11 Syawal terjadi gerhana matahari mulai pukul 7 sampai pukul 10 pagi. Dan inilah sholat gerhana yang terakhir bagi Rasulullah SAW, karena 4 bulan berikutnya Rasulullah wafat pada bulan Rabiul Awal. Hadirin hadirat rahimakumullah, menurut ilmu falak dan astronomi modern, gerhana bulan terjadi karena sinar matahari yang biasanya diterima oleh bulan terhalangi oleh bayangan inti bumi sehingga menjadi gelap seperti pada malam hari ini yang seharusnya purnama tapi terjadi gerhana bulan total. Hal ini mengingat karena bulan memang tidak memiliki sinar sendiri, melainkan hanya menerima sinar dari matahari, sehingga penyebutannya bukan sinar bulan tetapi cahaya bulan. Bulan yang bercahaya, bukan bulan yang bersinar, tapi matahari yang bersinar karena yang punya sinar. Sebagaimana telah termaktub dalam Al-Quran surat Yunus ayat 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzi ja'ala asy-syamsa dhiyaa'a wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adadas sinina wal hisab. Bahwa Allah yang menjadikan matahari dhiya'a yang bersinar, wal qamara nura menjadikan rembulan yang bercahaya. Hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah, menurut perhitungan ilmu falak dan astronomi modern bahwa gerhana rembulan itu akan terjadi di antara ayyamul bid, yaitu hari-hari yang terang, yang di sana biasanya Rasulullah SAW dalam setiap bulannya ada ayyamul bid 3 hari di tengah bulan, tanggal 13, tanggal 14 dan tanggal 15. Itu adalah potensi terjadinya gerhana rembulan ayyamul bid. Malam ini mestinya bulan purnama terang benderang, tapi dibuat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dirubah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi gelap yang tidak biasanya, yang mestinya terang menjadi gelap. Hadirin, ini suatu bukti bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ketika Allah berkehendak segala sesuatu, maka Allah akan tinggal berfirman kun fayakun, maka jadilah apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hikmah dari sini bahwa hendaknya kita tidak membangga-banggakan apa yang kita miliki, karena itu semua adalah tidak kekal, bisa berubah sesuai kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbanyak syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala agar nikmat yang kita terima dirubah menjadi nikmat yang lebih barokah dan baik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kita tahu bahwa pergantian siang yang terang benderang menjadi malam yang gelap gulita, kemudian matahari yang terang bisa menjadi gelap ketika tenggelam di ufuk barat. Itu salah satu bukti bahwa Allah lah yang mengatur. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Bahwa penciptaan langit dan bumi, pergantian malam dan siang itu merupakan sebagai tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang mau berpikir, yang cerdas-cerdas. Bentuk bulan yang biasanya kecil seperti bulan Sabit tanggal 1, tanggal 2, lambat laun menjadi besar, menjadi besar, menjadi besar sampai purnama. Setelah purnama akan lebih kecil, lebih kecil, lebih kecil sampai bulan Sabit lagi. Itu artinya bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala betul-betul mengatur alam ini, tidak terjadi begitu saja. Oleh karenanya bahwa gerhana terjadi suatu hal yang biasa saja, karena matahari yang terang benderang ketika terbenam pun juga akan gelap. Bulan pun juga demikian, setiap bulan ada kalanya kecil, ada kalanya besar. Artinya apa? Bahwa hal-hal yang mustahil, tidak mungkin terjadi menurut perkiraan kita, sangat mungkin, pasti bisa terjadi bagi Allah Subhanahu wa ta'ala sesuai kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang mungkin serba kekurangan dalam hidupnya, hampir dipastikan tidak bisa melaksanakan ibadah haji, tidak bisa diterima oleh akal kita, tapi karena Allah Subhanahu wa ta'ala yang menghendaki, maka orang ini ditakdirkan oleh Allah bisa melaksanakan haji ke Baitullah. Orang yang bisa meraih, mendapatkan hal-hal yang mustahil terjadi tapi bisa terjadi dari jalan yang tidak disangka-sangka adalah orang-orang yang selalu istiqomah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat rahimakumullah, yang terakhir kami sampaikan bahwa gerhana rembulan merupakan terhalangnya pancaran cahaya matahari pada rembulan karena terhalang oleh bumi, sehingga rembulan yang indah mestinya tidak terlihat indah lagi karena terhalangi oleh bayangan bumi. Begitu juga apabila pancaran cahaya Allah, pancaran nurullah, pancaran hidayahnya Allah Subhanahu wa ta'ala yang sebetulnya bisa menerangi hati kita, manakala terhalangi oleh hawa nafsu kita, terhalangi oleh sifat sombong, sifat iri, sifat hasud, sifat dengki, maka ucapan-ucapan dan perilaku kita sudah tidak bisa indah lagi. Yang sebetulnya hati itu harus terpancarkan oleh cahaya Allah, sehingga ucapan-ucapannya menyenangkan, perilakunya juga menyenangkan, tapi karena tertutupi oleh hawa nafsu, maka hati itu akan terjadi gerhana. Na'udzubillah, humma na'udzubillah. Kita jaga hati kita agar tidak menjadi gerhana seperti pada malam hari ini, gelap gulita, hatinya sakit. Agar hati sehat, bebas dari penyakit hati, kita harus menghindarkan penyakit-penyakit hati seperti riya, takabur, hasud, iri dan dengki. Kita isi hati kita dengan bacaan-bacaan Al-Quran, dengan tahajud, qiyamul lail semampu kita. Kita berkumpul dengan orang-orang yang soleh akan menjadi soleh. Kita banyak melakukan puasa selain puasa Ramadan semampu kita. Kita juga perbanyak zikrullah, ingat pada Allah, maka hati kita akan bercahaya seperti cahaya bulan purnama. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمد الناعم حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين ونشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد فيا عباد الله قد انكشف لأرباب القلوب بأسرة الإيمان وأنوار القرآن أن لا وصول إلى السعادة إلا بالعلم والعبادة. فالناس كلهم هلك إلا العالمون والعالمون كلهم هلك إلا العاملون والعاملون كلهم هلك إلا المخلصون والمخلصون على خطر عظيم. فالعمل بغير نية عناء والنية بغير إخلاص رياء وهو للنفاق كفاء ومع الإسيان سواء والإخلاص من غير صدق وتحقيق هباء. فاتقوا الله وتفقهوا في الدين وأخلصوا دينكم لله رب العالمين. قال سبحانه وتعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وانصر من نصر الإسلام والمسلمين واخذل من خذل المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولذكر الله أعز وأجل أكبر والله يعلم ما تصنعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sallu sunatan tarawih rakataini jami'atan rahimatumullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallu sunatan tarawih rakataini. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فضلا من الله تعالى ونعمة. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Amirul Mukminin Sayyidina Abi Bakri As-Siddiq. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممدد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله شريك له ولا شريك له محمد السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Fadla minallahi ta'ala wa ni'mah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala 'alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فضلا من الله تعالى ونعمة. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Amirul Mukminin Sayyidina Utsman bin Affan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Fadlan minallahi ta'ala wa ni'mah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Akhiru tarawih rakataini jami'atan rahimakumullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. اللهم صل وسلم على الحمد لله رب العالمين وما جعلنا بالإيمان كاملين والفرائض مؤدين وللصلاة حافظين وللزكاة فاعلين ولما عندك طالبين ولعفك راجين بالهدى متمسكين وعن اللغو معرضين وفي الدنيا زاهدين وفي الآخرة راغبين وبالقضاء راض وللنعماء شاكرين وعلى البلاء صابرين وتحت لواء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة سائرين والحوض واردين وإلى الجنة داخلين ومن النار ناجين وعلى سرير الكرامة قاعدين ومن حور عين متزوجين ومن سندس وديباج متلبسين ومن طعام الجنة آكلين ومن لبن وعسل مشفى شاربين بأكواب وأباريق وكأس من معين مع الذين أنعم الله بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل وكفى بالله عليما دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. صلوا جنة من الوتر ركعتين جامعة رحمكم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. صلي sunatan rak'ataini minal witri. Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله صلوا سنة ركعة الوتر جامعة رحمكم الله اللهم صل على سيدنا محمد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا
ولا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس. سبحان الملك القدوس. سبحان الملك القدوس. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم صل وسلم على سيدنا الحمد لله رب العالمين. نسألك يا الله إيمانا دائما ونسألك يا الله قلبا خاشعا ونسألك يا الله علما نافعا ونسألك يا الله يقينا صادقا ونسألك يا عملا صالحا مقبولا ونسألك يا دينا قيما ونسألك يا خيرا كثيرا ونسألك يا العفو والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس. ربنا تقبل منا وضوءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتسبيحنا وتحميدنا وتمجيدنا وتكبيرنا وتخشعنا وتضرعنا ولا تضرب بها وجوهنا يا إله العالمين ويا خناس رحمتك ورحمنا وصلى الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة فرضا لله تعالى. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.